صار لي فعليا مريض يومين مش طبيعي، صدري شو عم يوجعني كتير كتير تعب. اليوم فقت ما عم بقدر اتنفس، نفسي كتير ضيق، وصدري من هاي الناحية كتير عم يوجعني، كأني آكل خبط عليه، ما بعرف ليش. كل ما بتنفس بشد علي أكتر. الحمد لله يعني قاومت طول اليوم وصمت، ما فطرت لحد ما فطرت، أخذت الدواء ومشي الحال. وهلا عنا event سحور رايحين عليه، فلنشوف. بوكا. صباح الخير. لانا، سمبوسة ولا سمبوسك؟ سمبوسة. برهومة ولا برهومك؟ ثواني شباب، طفي طفي. برجع لكم. طفي، نبهدل. ما تعرف تصور؟ في واحد بكبه على المسبح. هاي برهوم. pistachio cake. اسمع هي. شو هاي؟ مش عارف شو. هذا pistachio وهذا الكيك. هي لوتس مع كندر. لوتس مع كندر هاي. Delicious. احمد محسن، احمد محسن. شباب انقذوني. شوف شباب، اخذت هاي فيها لوتس وابصر ايش شوكولا. شوفوا وراء الكواليس. النهارده؟ عامل شاي. ايه يا برهوم، ليه كده حبيبي؟ انا جاية اقيمك. والله تقيميني؟ لا، انا عم تحكي مع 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 الشخص السري. طلع انا حاولت، sorry، خلي شوية secret يعني. لا، انا اخذت لك صورة كرمال احطها اجيب views عليه. Yes، بعرف ايش فيه vlog يوتيوب. خليه يكمل دقيقة، 70 frame. سناب، hi. لك لك فؤاد انعجق شباب، يعملوا معه مقابلة. ماشي، بس برضه فؤاد. مرة ثانية انتم مع عيون التنتين احلى وغتروا وعقال. عارف، هديك 10 من 10 عشان انت عملت للمستقبل. اسمع اسمع، عم تعطي هذا الكلام للكل والله. انا مديك صفر اصلا، فانت ما تتكلمش في الموضوع، ما تتكلمش خالص. انا ما دخلني. هلا والله. Bye bye. اجل هو صاحبنا. لا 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 لا، هيفا وهبي، لا لا لا، هيفا وهبي، لا، اليسا، لا لا لا، نانسي عجرم، لا لا، وقفي، خليني بس اركز. مين هاي يا بنت؟ يا بنت، لا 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 لا، مين هاي؟ مين هاي؟ مين هاي؟ ايه مزاج، هلا والله. انا مزاج. ليلى، ليلى عفوا. ايش هيفا وهبي منورة، ايش الحلاوة؟ شو لابسة؟ ايش هاد؟ والله من وين جايبتي؟ ها؟ ما بعرف من وين. هلا والله، شو اخبارك؟ الحمد لله. طمنيني عنك. حبيت الانترفيو. انت شو اخبار، شو رايك بالحلقه؟ بتعقد. بتعقد؟ بتعقد. احكي لنا سعودي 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 سعودي. الجمهور حقك يجنن. والله تسلمي لي كلك كلك. حلقة. حلقة حلقة في ثانية، هذا مش حلقة باليوتيوب. اسلام دفع 60 درهم parking شباب. لسه واصلة الرسالة. جايين event، احنا ليه بتدفع؟ دخلنا parking، قام اسلام دفع 60 درهم. مش انا لحالي، كل اللي جاهم دفعوا، غيث والشباب كلهم دفعوا. الا انا. الا انت. صح، ما انا اللي بسوق بيك يا كلب. حبيبتي حبيبتي شرطة ما يلف وراك. واكتب لك حروف اسمي، ما هو انت سكنة القلب. شو عند اسلام، شو بنلاقي؟ ومين غيرك في قلبك اكتب لهم رسالة. انت بتعمل ايه؟ طيب بتعبس في ايه يا عم؟ يا ابني يا ابني يا ابني يا ابني يا عم، يا دي عربيتك. اسلام، شو حنعمل بالشوكولاته اللي ورا؟ باعوا. هنعمل ايه بيهم؟ يلا بدك شيء؟ ما عدتش بقى، نزل يا كلب نزل. ما عدتش بحسب اللي ضاع من الاوهام. يا كلب نزل. الله الله. عمل فيها متأثر. لا والله اوعى تاكسي، اسمع الكلام. مين الكلب ده؟ فكم لله من تدبير. يا ابني.